Bonjour tout le monde, dans cette vidéo on va voir comment faire pour équilibrer une équation chimique. Donc partie 1, on va commencer par l'équilibrage d'une demi-équation oxydoréduction. Donc هاد la vidéo غادي نديرها بالعربية puisque donc un nombre des élèves me demandent de le faire en arabe. Donc, نبداو d'abord, ça veut dire quoi couple oxydant réducteur? Donc ديما كيكون عندنا اش l'ox كيكون عندنا على اليسار ياك هذا هو l'oxydant والاخر غادي يكون هو le réducteur. و toujours, à chaque couple est associé une demi-équation, ça veut dire que ديما اش les électrons, on les ajoute à l'oxydant, d'accord? Donc toujours les électrons كنزيدهم l'oxydant. Exemple, par exemple عندنا FO3+, FE2+, l'oxydant هو هذا, le réducteur هو هذا. Donc l'oxydant ديما هو اللي كيكون عندنا في اليسار الا كانت عندي واحد le couple oxydant réducteur. Deuxième exemple, donc MnO4- مع Mn2+, donc l'oxydant هو MnO4-, réducteur هو Mn2+. دابا غادي نمشيو واحد la remarque qui est très intéressante. Donc مثلا عندنا 3 SO4 2-, donc هاد 3 s'appelle nombre multiple. 4, c'est le nombre d'atomes d'oxygène dans ce cas, et moins 2, c'est nombre de charges. يلا اشنو كنقلبوا هنا؟ كنقلبوا على par exemple ال nombre ديال S، يعني شحال من S عندي في هاد la molécule هادي. كيفاش كنديرو؟ C'est très simple، كنديرو 3 3. Normalement الا ما عندي والو هنا ça veut dire عندي واحد، donc 3 fois 1 هي 3. ال nombre ديال O, donc regardez, ال nombre ديال O عندنا normalement 3 وعندنا 4, donc c'est 3 fois 4 égale 12. Donc شحال ديال O عندنا هنا؟ عندنا 12. كيفاش كنديرو؟ كنديرو nombre multiple ما عمرني ننساه وكنضربو في ال nombre ديال l'O اللي عندي في la molécule. Donc finalement la molécule كلها عندي فيها 3 fois 4 égale 12. نمشيو دابا la charge. Donc même chose, la charge ما ننساش ال nombre multiple, donc هي 3 fois la charge عندنا c'est moins 2, bien nombre charge هي moins 2, donc c'est 3 fois moins 2, c'est égal à moins 6. ناخدو un autre exemple. Par exemple, هنا عندنا nombre de H, c'est quoi? C'est 4 fois 2, donc c'est 8. D'accord? Donc, بالنسبة لل nombre ديال O, قلنا إلا ما عندنا والو هنا بالنسبة les atomes إلا ما عندنا والو عندنا واحد. Ça veut dire 1 fois 4. Donc 4 fois 1, c'est 4. Donc عندنا 4 O. Pour la charge, c'est différent. Donc إلا ما عندنا والو في la charge في l'indice هنا إلا ما عندنا والو ça veut dire عندنا 0. Troisième exemple, 2H+. Donc شحال ديال H عندنا؟ Donc قلنا هنا ما عندنا والو في les atomes, ça veut dire 1. 1 fois 2, c'est 2. في la charge, si vous avez plus, ça veut dire que vous avez 1. Donc 1 fois 2, c'est 2. Donc la charge هنا c'est 2. Dernier exemple, par exemple Cl-. Donc nombre de Cl-, c'est ou bien nombre de Cl, c'est 1. Maintenant ça veut dire 1 fois 1 égale à 1. La charge ici, vous avez moins, ça veut dire moins 1, moins 1 fois 1, ça veut dire vous avez moins 1. يلا دابا نمشيو les demi-équations. Donc on va commencer par le milieu acide. Donc on a quatre étapes toujours à suivre. La première étape, c'est équilibrer les espèces chimiques communes chez l'oxydant et le réducteur. Ensuite, équilibrer l'élément oxygène O, bien sûr en ajoutant H2O. Donc إلا بغينا نوازنو O كنزيدو H2O. Équilibrer l'élément H en ajoutant H+. Et finalement, équilibrer en charge en rajoutant les électrons O moins. Donc on va faire des exemples, غنديرو des exemples هنا. On va commencer par le premier exemple. إذا غنبداو باش المرحلة الأولى عندنا قلنا اش نبداو ب l'élément commun في l'oxydant و le réducteur. L'élément commun هنا وهنا هو Fe. Donc غادي نبداو ب Fe. يلا شحال من Fe دابا عندنا هنا؟ Donc Fe, donc عندنا واحد ديال Fe, donc عندنا واحد مع هاد واحد اللي تحت هنا ça veut dire واحد fois واحد هو واحد. بالنسبة لهنا شحال من Fe؟ نفس الشيء، واحد هنا وعندنا واحد هنا، donc finalement غادي يكون عندنا واحد. Donc ما عنديش مشكل في Fe, donc même nombre اللي عندي هنا هو ال même nombre ديال Fe اللي عندنا هنا. ندوزو للمرحلة الثانية اللي هي ديال O. Donc انا ما عنديش حتى O في هاد الجهة وما عنديش حتى O في هاد الجهة، اذا ما عنديش مشكل ديال O. نمشي للمرحلة الثالثة ديال H، ما عندي حتى H هنا، ما عنديش حتى H هنا، ça veut dire ما عنديش مشكل في les H. نمشيو دابا les électrons. Alors la charge هنا شحال؟ قلنا هنا عندنا واحد وهنا ثلاثة، ça veut dire عندي واحد في ثلاثة هي ثلاثة. هنا عندي واحد، واحد في جوج هي جوج. Donc هنا اش كنديرو؟ كنديرو ديما الكبير ناقص الصغير، يعني غندير ثلاثة ناقص جوج هي شحال عطاتنا؟ عطاتنا واحد. Donc خصني نزيد واحد électron، d'accord؟ خاصني نزيد واحد الكترون. وقلنا بان toujours les électrons كنزيدهم من l'oxydant، و l'oxydant هو اللي كيكون عندي ديما في ال couple، هو اللي كيكون عندي في اليسار. Donc غنزيد les électrons من FO3+، وغنزيد ليه تقريبا واحد الكترون كما لقينا هنا. مزيان. دوز دابا l'exemple الثاني. Donc نفس القضيه، عندنا اش؟ CO2+ مع Cu. Donc CO2+، شحال من Cu عندي هنا؟ عندي هنا واحد وهنا واحد، ça veut dire عندي واحد Cu، وهنا عندي عاوتاني واحد مع هاد واحد اللي هنا هي واحد Cu. Donc عندنا واحد Cu حتى هي. Donc ما عنديش مشكل في ال Cu. O، ما عنديش O في هاد الجهة وما عنديش O في هاد الجهة، اذا l'étape ديال O غنقزها. Même chose pour H، ما عندي والو في H هنا، ما عندي والو في H هنا. Donc on passe directement vers les électrons. شحال la charge دابا هنا؟ عندنا واحد مع هاد جوج اللي هنا، واحد في جوج هي جوج. و la charge هنا ما عندي والو، ما عندي والو هنا، ça veut dire عندي هنا zéro، واحد في zéro c'est zéro. Donc الكبير هو جوج والصغير هو صفر، غندير جوج ناقص صفر. Donc جوج ناقص صفر كيعطيني جوج. Donc خصني نزيد جوج ديال les électrons، و toujours قلنا les électrons كنزيدهم من l'oxydant اللي كيكون عندنا في اليسار، بمعنى غنزيد les électrons لهذا. مزيان، نمشيو l'exemple الثالث. يلا عندنا Al3+ مع Al. Donc نبداو المرحلة الأولى. شحال من Al عندنا هنا؟ واحد. Donc هنا واحد واحد، ça veut dire عندنا واحد Al وعندنا واحد Al هنا. ما عنديش مشكل ديال Al. بالنسبة ل O ما عنديش مشكل O هنا، حيت ما عنديش O هنا وما عنديش O هنا، وهنا H ما عنديش H هنا وما عنديش H هنا. Donc direct ندوز la quatrième étape. Donc ندوزو la charge. La charge هنا شحال؟ Donc ثلاثة في واحد هي ثلاثة، و la charge هنا شحال؟ صفر في واحد هي صفر. Donc غنديرو الكبير ناقص صغير، ثلاثة ناقص صفر هي ثلاثة. Donc خصنا نزيدو ثلاثة ديال les électrons. Donc ثلاثة électrons، toujours on ajoute les électrons à l'oxydant. L'oxydant هو اللي كيكون في ال couple وفي اليسار، اذا هذا غنزيد ليه 3 ديال les électrons. Donc finalement la demi-équation donc sera par cette forme. Ok, نمشيو l'exemple suivant. Donc عندي I2 مع I-. Donc on commence d'abord l'élément commun, ça veut dire on va commencer par I، جوج ديال I. هنا I شحال من I؟ وحدة. Donc ce qui fait ضروري نوزن I هي الأولى، donc غندير هنا جوج باش يولي عندي هنا جوج ديال I. كملنا سميتو مع l'étape الأولى. ما عنديش O هنا، ما عنديش O هنا، ما عنديش H هنا، ما عنديش H هنا، اذا ندوز direct la quatrième étape. La charge، شحال la charge هنا؟ مادام ما عندي والو ça veut dire عندي في la charge zéro. هنا شحال عندي؟ Moins un. Moins un ça veut dire moins un fois جوج هي moins deux. اذا شنو غادي نديرو؟ غنديرو الكبير اللي هو صفر ناقص الصغير اللي هو ناقص جوج، يعني غيولي عندي صفر ناقص جوج غيولي عندي جوج. اذا خصنا نزيدو جوج ديال les électrons، toujours les électrons غادي نزيدوهم l'oxydant اللي كيكون عندنا في اليسار ديال ال couple. نمشيو دابا un autre exemple بحال هذا. Donc on va commencer par l'élément commun chez l'oxydant et le réducteur. Donc ال commun اللي عندي هنا وهنا هو Mn. Donc غادي نبدا ب Mn. شحال من Mn عندي في هادي؟ عندي واحد هنا وعندي هنا لتحت واحد، ça veut dire عندي واحد Mn، وحتى هنا عندنا واحد ديال Mn، واحد هنا وواحد هنا لتحت هي واحد. ما عنديش مشكل في Mn. غنمشي دابا للمشكل ديال O. Donc O غادي نجي هنا، شحال من O عندي هنا؟ عندي هنا واحد مع هاد ربعة، إذا واحد في ربعة هي شحال؟ هي ربعة. وهنا ما عندي والو ديال O، ça veut dire خاصنا نزيدو H2O، وكل H2O فيها واحد O. Donc أنا خاصني ربعة ديال O، ça veut dire je vais ajouter quoi؟ ربعة ديال H2O، يعني داكشي اللي خاصني ديال O غادي نزيدو ديال H2O. Donc فكينا المشكل ديال O، غنمشيو للمشكل ديال H. شحال من H عندي في هاد الجهة؟ والو. شحال من H عندي هنا؟ والو. شحال من H عندي هنا؟ عندي 8. Donc هي 4 في جوج هي 8. إذا في هاد الجهة كلها عندي 8 ديال les H، وهاد الجهة ما عنديش. H فيها، اذا خصني اش نوزن هاد H، و H كنوزنوها ب H plus. اذا خاصني 8 ديال H plus في هاد الجهه، لان خاصني عندي 8 هنا ديال H وهنا ما عندي والو، اذا خصني نزيد هنا 8 ديال les H plus باش نقد les H. صافي. Donc ال problème ديال H حيدنا، غنمشيو دابا لل problème ديال les charges. غادي نجيو لهذا الاول، la charge ديال هذا شحال قلنا؟ هنا عندنا moins un مع هنا عندنا واحد هي moins un، هنا عندنا plus واحد مع هاد 8 هي 8 في واحد هي plus 8. اذا la somme ديالهم بجوج شحال غيعطينا؟ Moins un plus 8 غيعطينا 7. نمشيو la deuxième côté، لهاد البلاصه هادي. Donc نبداو بهذا، la charge ديال هذا شحال؟ 2 plus وهاد 1 اللي عندنا هنايا هي 2 plus، هنا normalement ما عندنا والو الفوق، ça veut dire 0، 0 fois 4 c'est 0، donc غيولي عندي 2 plus 0، donc la somme c'est 2. Donc الكبير هو 7 والصغير هو 2، غندير الكبير ناقص الصغير، ça veut dire غندير 7 ناقص 2 كيعطينا 5. إذا خصني نزيد 5 ديال les électrons، و les électrons غادي نزيدوهم ديما l'oxydant اللي كيكون على اليسار، ها غادي نزيدو هنا 5 ديال les électrons. اخر مثال في هذا باش نكونو كملنا هو هذا المثال ديال هذا ديال Cr2O72- مع Cr3+. Donc نبداو بال commun اللي عندي هنا وهنا اللي هو Cr، عندي Cr هنا وعندي Cr هنا. Donc شحال من Cr عندي هنا؟ عندي جوج. شحال من Cr عندنا هنا؟ وحده اللي عندنا، voilà. Donc خاصني نوزن هو الاول Cr، ça veut dire غندير هنا جوج باش يولي عندي هنا جوج ديال Cr ويولي عندي هنا جوج ديال Cr. كاين المشكل ديال Cr. غنمشي دابا للمشكل ديال O. شحال من O عندي هنا؟ عندي 7 ديال O، وهنا ما عندي والو ديال O، ça veut dire خاصني نزيد 7 ديال H2O. D'accord. كملنا المشكل ديال O، خرج ليا المشكل ديال H. Donc H ما عندي والو هنا، ما عندي والو هنا، ولكن عندي شحال من H هنا؟ 7 في جوج هي 14 ديال H. Donc عندي 14 ديال H في هاد الجهة وصفر ديال H في هاد الجهة، ça veut dire غادي نزيد شحال؟ 14 ديال H plus باش نوازن هادو ديال H. D'accord. Donc كاين المشكل ديال H plus و H حتى هي، والمشكل ديال O والمشكل ديال Cr، بقات لنا المشكل ديال les électrons، نفس الطريقة اللي درنا قبل. Donc شحال la charge هنا؟ هنا moins un fois هاد العدد اللي هنا اللي هو واحد، pardon، هنا moins deux fois هاد العدد اللي هنا هو واحد هي moins deux، وهنا عندنا اش 14 fois plus un هي 14. Donc la somme ديالهم بجوج شحال عطينا؟ Moins deux plus 14 هي 12. OK، نجيو لهاد البلاصه هادي، la charge في هاد البلاصه هادي شحال؟ Donc عندي هنا deux مع 3، donc 2 fois 3 هي 6، plus هنا normalement ما عندنا والو، ça veut dire عندنا 0، 0 fois 7 ça veut dire 0. La somme ديالهم بجوج غيعطينا 6. Donc غنديرو الكبير ناقص الصغير، donc 12 ناقص 6 غادي يعطينا 6. اذا خاصنا نزيدو 6 ديال les électrons. Voilà، ونكونو كملنا هاد la première partie ديال demi-équation oxydoréduction. نتمنى بان هاد la vidéo هادي المهم تكونوا فهمتوا فيها مزيان وتقدروا تصايبوا التمارين اللي كنت خليت لكم. الى عجبكم la vidéo تقدروا بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم في les réseaux sociaux. À la prochaine ان شاء الله.